زعما في واحد النقطه تنحسب لا ليميت ديال اف دو اكس فاش يكون اكس غادي لذاك العدد. الا بغينا نبينو بان اف كونتينيو في ا تنحسب الليميت ديال اف دو اكس فاش يكون اكس غادي ل ا، مثلا ا هو 3 ولا 4 ولا شي حاجه، وفي الاخر تيخصني نلقاه تيسوى لنا اف ديال ا. تيبان لك ولا لا؟ بغينا نبينو واحد لا فونكسيون الي كونتينيو في واحد النقطه، يعني في واحد العدد، تنحسب لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير داك العدد وتنقارنو مع اف ديال هذاك العدد. بالنسبه لهاد ليكزارسيس 4 اش عندنا؟ اف دو اكس ايكال شحال قلنا؟ اكس بويسونس 2 موان 9 على اكس موان 3، و اف دو 3 هي شحال؟ هي 6. هادشي الا كان اكس ديفيرون دو 3. اش تعني؟ اجا نفس الداله، يعني ما يمكنش نعوض ب3، ملي يمكنش نعوض ب3 حتى انا اف دو 3 وحتى تعطى واحد لا فالور، وبنشوف هاد لا فونكسيون اف دو اكس واش الي كونتينيو في 3. اش خصني ندير؟ غادي خصني نحسب لا ليميت طون اكس فوالا ديال اف دو اكس، لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير 3. اف دو اكس شنو هي في هاد الحاله؟ هي اكس فوالا، دونك هي لا ليميت كون اكس طونفير 3 ديال اكس كاري موان 9 سور اكس موان 3. صافي. هادي ملي غنجي نعوض غادي نلقى 3 بويسونس 2 هي 9 موان 9 0 0 سور 0 فورم انديتيرميني. اش خصني ندير؟ خصني نختزل باش باكس موان 3. داكشي كنا قلنا شحال هذا. دونك لا ليميت كون اكس طونفير 3 ديال اش؟ اكس هي موان 3 فاكتور اكس بلس 3. هادي تنقدروا نعملوها فاسيلمون على اكس موان 3، ودابا نقدر نسامبليفي باش اكس موان 3 هي 6. دونك جبت عطينا 6 لا ليميت كون اكس طونفير 3 ديال اش؟ ديال اكس بلس 3. شحال بغات عطينا هادي؟ الا عوضنا ب 3 3 زائد 3 هي 6. واش 6 هي اف دو 3؟ دونك ايكالا اف دو 3. دونك اف واش كونتينيو في 3 ولا لا؟ elle est continue, d'où f est continue en 3. صافي واضح. دابا كلكم غادي تقادوا لنا ليكزارسيس 5. سيدنا يلا ليكزارسيس 5 يلا شوف واش تلقاو. شوف ليكزارسيس 5 ربطوا البال. قلنا اف دو اكس هي اش؟ هي غاسين ديال اكس بلس 2 ياك موان اكس على اكس موان 2. الا كان اكس ديفيرون دو 2 و اف دو 2 قلنا هي موان 3 كاري. اف دو 2 هي موان 3 هي هادي. قلنا بغينا نديرو لاتيود ديال لا كونتينيتي ديال اف اون 2. دونك المهم حاجه وحده اللي تعقلوا ليها، الا قلت لكم كونتينيتي في واحد لو بوين يعني في عدد خصني نحسب الليميت. صافي. دونك اش اول حاجه خصني نحسب لا ليميت ديال هاد اف دو اكس كون اكس طونفير 2. علاش؟ حيت ايتود ديال لا كونتينيتي دو اف اون 2 رقم اش بغات عطينا؟ قلنا هي لا ليميت شتي تسجل لا ليميت كون اكس طونفير 2 ديال غاسين ديال اكس بلس 2 موان اكس كلشي على اكس موان 2. قلنا ملي جينا عوضنا ب 2 بغات عطينا 2 بلس 2 هي 4 غاسين دو 4 هي 2 2 موان 2 هي 0 على 2 موان 2 اللي هي 0. دونك فورما ديتيرميني كاين هنا مشكل، خصنا نختزلو باكس موان 2. وقت ما عوضت بشي عدد تيخصني ولقيت 0 على 0 تيخصني نختزل باكس ناقص داك العدد. دابا المشكله هنايا ما كاينش كيفاش نعمل باكس موان 2. شكون اللي داير لي المشكل؟ لا غاسين. دونك لا غاسين خصها تحيد، وقت ما عندي لا غاسين تنضرب في الكونجوغي. الا بغيت نحيدها خصني نضرب في الكونجوغي. يعني اشنو الكونجوغي ديال هاد ليكسبرسيون؟ ردوا البال كيفاش تنكتب ليميت اكس طونفير 2. عافاك كنت نكتب هذا كيما هو، ها هو غاسين دو اكس بلس 2 موان 3 ماشي بلس 2 موان اكس موان اكس وتنزل لتحت اكس موان 2 كيما هو، وتنشد الكونجوغي ديال لو تيرم اللي فيه لا غاسين بغيت نحيدو. فين هو فين كاين لا غاسين؟ الفوق. شوفوا ردوا البال ما تنقلبش الاشاره لداخل الجذر كاع، الاشاره اللي على برا ديال الجذر. دونك بغا يعطينا خويا غير هو اولي باش يكون موان تولي بلس. دونك غاسين ديال اكس بلس 2 بلس اكس وتنعاود نضرب لتحت باش يبقى نفس ليكيليبر. صافي باش تبقى عندنا ليغاليتي. الا جيت اختزلت عاوتاني هذا دابا نهضر فين كنت بحال الصلاه اللي زلق في الحمام بقى تيدور ياك فراسك ضحكت سيونس مات بقى قال ما كاينش الاحتكاك كنت يضحكوا. اكس طونفير 2
اش تعطينا هذه هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. هي الرسومات تتعاود نفسهم غير الاشاره تتقلب. الا عندنا ا موان بي فاكتور ا بلس بي دائما في الكونجوغي تعطينا هذه القاعده دائما. خصنا نشرو دابا فوالا اش بغات تعطينا هي غاسين ديال اكس بلس 2 لو تو او كاري ياك ها هي فوالا ها هي دائما لقيت ا موان بي فاكتور ا بلس بي نمشي لهذا اللي فيه الموان وندير الكاري لهذا وندير الكاري لهذا ونصير الاخر صافي غتعطينا موان اكس كاري. هذا التحت يبقى كما هو ما نشروش اكس بلس 2 بلس اكس الكاري غادي تجينا مع لا غاسين ياك باين هادشي. بعد عطينا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 x plus 2 moins x carré. Et là, x moins 2 facteur racine de x plus 2 plus x. دابا المشكله حيدنا على غاسين بغينا نعاودو بدو تعطينا هي 2 بلس 2 هي 4 moins 2 puissance 2 هي 4 دونك 4 moins 4 هي 0 على 0 عاوتاني مصيبه كحله. ولكن اش اللي زين هو انه ممكن نعملو ب x moins 2 صافي. علاش؟ حيت هذه الا عوضت فيه بدو بيعطينا 0 الا عوضت فيه دابا يعطينا 0 دونك نقدر نعوض x moins 2 ايكال لا ليميت كون x طون فيغ 2. اشنو هي لا تكنيك؟ درنا نديرو x moins 2 وتنقول اشنو هو العدد اللي غادي نضرب في x باش يعطيني موان x كاري هو موان x. ها هو اشنو اللي غادي نضرب في موان 2 باش يعطيني بلس 2 موان 1 هو موان 1 موان 1 فوا موان 2 هي بلس 2. هلا x moins 2 فاكتور راسين ديال x بلس 2 بلس x بيمشي هذا مع هذا. شفتوا دابا الناس اللي خدموا معايا من الاول باقي عارفين فيها العجيب. دونك هي لا ليميت كون x طون فيغ 2 moins x moins 1 على راسين ديال x بلس 2 بلس x. الا جيت عوضت هاد x كله ب 2 اش بيعطينا؟ هي moins 2 moins 1 على راسين ديال 2 بلس 2 بلس 2 اللي هي هادي موان 3 وهادي راسين ديال 2 راسين دو 4 هي 2 2 بلس 2 هي 4. وهذا واش ماشي هو اف دو 2 ايكال اف دونك ايكال اف دو 2 دو اش دو اف. لا انا اش اللي صعيب هنا هي لا ليميت. القاعده راه بان لي فهمتو ديال لا كونتينيتي. كانت انديتيرميني لا غالبا غتكون فورما ديتيرميني ديما غالبا دو اف et continue en 1 en 2. نشوفوا معكم هذا الفوق. دونك اف دو 0 بيعطينا هو 0 بويسونس 3 بلس راسين دو 0 موان 2 اللي هي موان 2. دونك اف دو 0 هو نعاودو نقولو عوضنا بزيرو الفوق علاش عندنا اكس هنا سوبيريور هو ايكالا 0. هنا ما يمكنش نعوضو بزيرو حيت الاعداد اللي نقدروا نعوضو هما الاعداد اللي صغار قطعا زيرو ماشي توصل زيرو. دابا بغينا نجي ماشي نقول لكم لا كيستيون. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نحسبوا لا ليميت 0 ا دغوات و 0 ا غوش. فين غادي نحسب لا دغوات؟ الفوق ولا التحت؟ الفوق حيت قلنا اكس طون فيغ 0 ا دغوات يعني اكس كبر من 0 0 بلس هو اكس كبر من 0. دونك في ليكسبرسيون فيها اكس كبر من 0 هو الفوق. يلا كونتينيتي de f à droite de 0. يعني اش خصنا نحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ 0 بلس ديال لا دغوات. اش يعني 0 بلس هي اكس كبر من 0. تما بان لك واحد الاس هنا بلس يعني اكس كبر من هذا العدد. بان لك موان اكس صغر من هذا العدد. قلنا فين ليكسبرسيون اللي فيها اكس كبر من 0 هي اللي الفوق. دونك هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس اكس بويسونس 3 بلس راسين دو اكس موان 2. الا جينا عوضنا بعضنا هي موان 2 ياك. دونك هي اش هي اف دو 0. الوغ واش اف elle est continue à droite ولا لا؟ وي elle est continue à droite. alors f est continue à droite de 0. ها هي لانفورماسيون الاولانيه. دابا نجي ليتيود ديال لا كونتينيتي à gauche de 0. في لا gauche donc la limite هي continuité à gauche de 0. دونك غادي خصني نحسب لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ 0 موان اللي فين اش يعني 0 موان قلنا هي اكس صغر من 0 الثانيه صافي باين هادشي.
صغر من 0 donc fait l'expression 1 moins 3x. Donc il y a la limite quand x tend vers 0 moins ديال 1 moins 3x. غادي نعوض ب 0 تعطينا 1. واش هادشي égal à f de 0 N'est pas continu. elle n'est pas continue à gauche. Puisque ردوا البال puisque f de 0 égale à moins 2, alors la limite quand x tend vers 0 moins ديال f de x est différent de f de 0. صافي حيت عندنا f de 0 تساوي moins 2 donc la limite تتخلف لنا f de 0. Donc f n'est pas continu à gauche de 0, n'est pas continu à gauche de 0. دابا الا ما كانش كونتينيو ا غوش دو زيرو واش غتكون كونتينيو زيرو؟ لا لا حيت ملي هي ماشي كونتينيو في اليسار ديال الزيرو واش غتكون كونتينيو في الزيرو؟ لا باش تكون كونتينيو في واحد دو بوين خصها تكون كونتينيو ا دروات اي ا غوش. الا في حتى لقيت انها ني با كونتينيو في لا غوش مثلا نحبس. الا قالك ايتيدي لا كونتينيوتي مثلا في زيرو نحبس نقول ني با كونتينيو. باغ كونطخ الا قالك ايتيدي لا كونتينيوتي ا دروات اي غوش خصكم تحسبوهم بجوج. خصكم تحسبوهم بجوج واخا ني با كونتينيو حيت قال لك يطلب منك اول حاجه لا كونتينيوتي ا دروات اي ا غوش. عاد قال لك conclusion déduction انا déduire que f n'est pas continu مثلا ولا déduire la continuité de f en 0. صافي واش واضح؟ واش فهمتي اش نهضر؟ اش ما فهمتيش؟ صافي d'après 1 et 0 اسكت عليا d'après 1 هاد 1 داك الاولاني et 2 f مالا n'est pas continue en 0. قلنا باش تكون كونتينيو في 0 خصها تكون كونتينيو ا دروات اي ا غوش. وحنا درنا كاع لي كات تقريبا ديال شو مشكل. لي فونكسيون راسيونيل يعني بولينوم على بولينوم سون كونتينيو فين sur la ماشي r sur chaque intervalle contenu dans leur domaine ديال الديفينيسيون. يعني اش اي انترفال كاين في وسط الدومين ديال الديفينيسيون ديالهم تيكونوا كونتينيو فيه حيت هادوك لي راسيونيل تيكون كاسر دونك غالبا واحد الزيرو تيكون لتحت خصني نحيدو. صافي واضح دوحه معايا. سون كونتينيو sur chaque intervalle contenu يعني كاين لداخل contenu نعم inclus وي ولا contenu بحال dans son domaine son def كاع حنا مزيان son domaine ديال définition. 3 de la même façon les fonctions irrationnelles. Les fonctions irrationnelles قلنا هي اش؟ هي اللي فيها الجذر جذر بولينوم صافي sont continues de la même façon chaque intervalle inclus dans leur domaine de définition. Sont continues شنو هو هادشي sur tout intervalle sans شنو هي؟ chaque intervalle tout intervalle inclus dans leur domaine ديال définition. واخا ماشي هي هذيك هادو اون فوا تيبان ليا غاسين تنشوف الدومين ديال الديفينيسيون الا كانت ديفيني في واحد الانترفال تنقول الا كونتيني في هذاك الانترفال خصني نقول هذه فونكسيون راسيونيل ديفيني سور هذا الانترفال صافي. وخصني نقول عاوتاني سيت اون فونكسيون ايراسيونيل ديفيني سور هذا الانترفال. البولينوم هو الوحيد تنقولوا سيت اون فونكسيون بولينوم دونك كونتيني سور ار عاد تناخذ داك الانترفال اللي بغاو هما تنقول هذا الانترفال الى انكلو دون هذا دونك الى كونتيني في هذا الانترفال صافي واضح. اخي ما شويه صافي شويه تاك هذا العرض شحال هاد شويه لا اخي ما علاش صراحه شي ما فهمتوش كاع راه مش مشكل ما فهمتوش غير كان افضل تفهموا دابا شي بقى لنا عطيناك بولينوم راسيونيل اي راسيونيل. دابا غادي نطيحوا في واحد لا سيتوياسيون مثلا ديال هكا اف دو اكس غنلقاو اش فيها مثلا اكس كاري موان ها هي بولينوم موان مثلا 3 راسين ديال اكس كاري بلس 1 على اكس موان زيرو. واش هادي راسيونيل ولا ايراسيونيل ولا شنو؟ هادي ما راسيونيل ما ايراسيونيل ما بولينوم. هادي ان انسومبل ديال لي فونكسيون فيها بولينوم ناقص ايراسيونيل على بولينوم.
دونك خصنا شي طريقه اخرى باش نديرو هذا الشيء. عاصوكم القواعد اش قال لك؟ الا كانوا دو فونكسيون كونتيني لا سوم ديالهم كونتيني، يعني عندي بولينوم زائد راسيونيل تنقول هادي كونتيني دونك لا سوم الي كونتيني. لو برودوي ديالهم يعني الضرب تا هو كونتيني، فهمنا؟ والكسر تا هو كونتيني الا كانوا جوجهم كونتيني صافي. الا عندنا انا ندير لكم ان اكزومبل تفهموا به مزيان. سي ما بروبريتي اخرى هادو لي زوبيراسيون على لي فونكسيون كونتيني. الا كانت اف سي اف et G يعني جوج ديال لي فونكسيون سون كونتينيو سور واحد الانترفال اي ماشي ولكن نفس الانترفال سور ان انترفال اي. الوغ المجموع ديالهم ماشي بحال قلت لكم المجموع ديالهم دونك اف بلس جي اي اف فوا جي وحتى نومبر فوا فونكسيون ما نكتبوش لكم صافي. نومبر فوا فونكسيون حتى هو راه كونتينيو سون كونتينيو سور اي. والكسر تيكون حتى هو كونتينيو الا كان المقام ديفيرون دو زيرو. اي اف سور جي حتى هي كونتينيو سور اي الا كان كيف ما كان اكس ابارتيان لاي جي دو اكس ديفيرون دو زيرو صافي. واضحه شي حتى لهنا مزيان. دابا غادي خصنا الا بغينا نديرو ليتود ديال لا كونتينيتي ديال اف سور هاد الانترفال ان بلس انفيني. هادي سيت اون فونكسيون بولينوم. اش قلنا في لا بروبريتي فونكسيون بولينوم الي كونتينيو سور ار يعني كونتينيو على ار كامله. خصني نقولها اون اف اون اف اي كونتينيو est une fonction باش ما polynôme. بدينا هي 12 باش نشرح لكم غير كيفاش بغينا نخدموا بهاد القواعد. هادشي راه تفرجوا في الفيديو تعاودوها في هاد لي زيكزومبل راه بكم خير. الحاجه اللي غادي خصكم تخدموها حدايا راه مازال ما وصلناش. on a f est une fonction مالها polynôme. خصني نقولها alors f اي كونتينيو est continue sur h sur Sur r R. selon la propriété. f est continue sur r. on a l'intérêt Voilà. Et on a l'intervalle. شنو l'intervalle؟ واحد زائد لا نهاية كاين في وسط r inclus dans r. Alors f elle est continue sur 1 plus l'infini. صافي. ملي هي continue la totalité ديال l'ensemble donc elle est continue dans des cas particuliers فوسط l'ensemble. فهمنا؟ Alors f est continue sur 1 plus infini. هاد لا بارتي في الكور فيها الهضره صافي. نتوما اش غادي ديروا؟ غادي تبقاو تتفرجوا في هادشي ما كاين. غنديرو ليكزومبل 3. ليكزومبل 3 غنقادو معكم حتى هو. بغينا نديرو ليتود ديال لا كونتينيتي اف دو اكس بغينا ندير l'étude ديال لا كونتينيتي ديال لا كيستيون étudiant la continuité de f sur l'intervalle 2 plus l'infini. لا لا ما تخافوش هادشي ديال الباك انترناسيونال هادشي غير وقت كنخدم به حتى مع ليكونومي كاين ديكا كنخدمو مع ليكونومي شي حاجه ما نخدموش معاهم تقريبا نفس بغينا نديرو قلنا هي لا كيستيون قال لك étudier la continuité ديال اف دو اكس في هذه الحاله هي هذه اللي هي راسين دو اكس موان 2 على اكس كاري بلس 2 sur l'intervalle 2 plus l'infini ياك فيرمي من 2 نورمالمون هذا هو الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف في هذه الحاله هذه صافي. بطبيعه الحال الا عطاوك الانترفال باش تجي فيه ليتود ديال لا كونتينيتي ما يمكنش يعطيوك واحد الانترفال اللي اف ماشي ديفيني فيه. يعني الا شي يقلبوه الا تعرف تقول الجمل صافي ماشي يقلبوش هما لي زانترفال وما عاطينهم لك فاهمين ضحى بين هادشي. وهنا دابا شنو هو المشكل عندنا الا جينا شفنا لا بروبريتي اللي عندنا الاولانيه عندنا فونكسيون بولينوم فونكسيون راسيونيل فونكسيون ايراسيونيل والمصيبه لك حلا هو انه
هاد لا فونكسيون ما راسيونيل ما ايراسيونيل ما بولينوم حتى وحده فيهم. ولكن قلنا ملي تيكون عندنا كسر ولا بلوس او لا موان ولا الضرب ديال جوج ديال التوال نقدر نجمعهم. الى عندي اف كونتينيو هي و جي كونتينيو دونك لا سون elle est continue. الى عندي اف كونتينيو و جي كونتينيو دونك لو برودوي elle est continue. الى عندي اف كونتينيو جي كونتينيو افيك جي ديفيرون دو زيرو خصني نقول حتى هاد الشرط دونك اف سور جي حتى هي elle est continue ادمان بقى معنا هنا. دونك في هاد الحاله عندنا كسر دونك فونكسيون سور فونكسيون. خص لا فونكسيون اللي الفوق هادي خصها تكون كونتينيو وخصها هادي اللي لتحت خصها تكون كونتينيو اي ديفيرون دو زيرو sur l'intervalle de plus l'infini. Ça fait واضح. بالنسبة لا racine, c'est une fonction irrationnelle. ياك هيا on a de la fonction x racine de x moins 2 c'est une fonction irrationnelle تقولها définie sur هذاك l'intervalle اللي عطانا. ما يمكنش تكون définie على شي intervalle آخر. واش واضح هادشي يرحمك الله؟ صافي واضح مزيان. دونك elle est continue sur هذاك l'intervalle اللي هي définie فيه. دونك احنا تهنينا من البسط الله يعاونو. بقى المقام. المقام c'est une fonction polynôme. خصني نقولها f c'est une fonction polynôme donc elle est continue sur R قاعده en particulier sur 2 plus infini. علاش 2 plus infini et il est inclus dans R. صافي واضح. اش بقى ليا في المقام خصني نزيد واحد الشرط. قلنا شنو هو الشرط ديال المقام خصو يكون ديفيرون دو زيرو. غير قولوها قال لك خطا. لا ما يمكنش حيت ما يمكنش هو يعطيك واحد الطومين ديال الديفينيسيون اللي هي ماشي ديفيني في هذاك لو بوين. دونك عندنا المقام ديفيرون دو زيرو عندنا البسط المقام جوج اون كونتينيو دونك اش la fonction elle est continue. Ça fait d'après 1 et 2 f de x égale racine de x moins 2 la x carré plus 2 est une fonction voilà, continue sur 2 plus l'infini. Et là il y a le quotient de deux fonctions continues sur l'intervalle. Ça fait car f est le quotient de deux fonctions continues sur 2 plus l'infini. واضح هادشي؟ قلنا بغينا اف دو 2 غادي نمشي ل 2 في لاكس دي زابسيس حيت هما اللي تنعوضوا في اف دو اكس وغندير واحد لا دروات بيربونديكولير على لاكس دي زابسيس يعني عمود ديال لاكس دي زابسيس وتدوز من 2 فين تيتلاقى هذاك المستقيم واحد تيتلاقى مع لا كور في هذا لو بوين وتنعاود ندير واحد مستقيم اخر افقي فين مشى واحد. دونك شحال هي اف دو 2 واحد هي 1 متفقين. دونك اش باش تكون اون ايماج خص هذاك المستقيم العمودي اللي تيدوز من جوج تيقيس لا كورف سي اف. الا ما كانش تيقيسها دونك ما كاينش اف ديال داك العدد والا ما كانش اف ديال داك العدد دونك il n'est pas défini في هذاك العدد. واش فاهمين؟ بحال مثلا اف دو زيرو غادي ندير المستقيم تيمر من زيرو عمودي واش هو لاكس ديزوردوني ها هو غادي عمودي دايز من زيرو فين تيقيس لا كورف هنا. دونك اشنو هي اف دو زيرو هي 2 باينه شي ضحى اشنو اللي فينا المشكل؟ ما فهمتش اصلا. الا بغينا اف ديال واحد لو نومبر فهمتي انت عثمان ولا تنتهي شويه ولا انت مقابل الكوتي سوسيال كوميرس. الا بغينا ليماج ديال واحد العدد دابا ما عندناش اف دو اكس ما عندناش ولكن عندنا لا كورب ديالها دونك نقدر نحسب بزاف ديال كاع لي زانفورماسيون نقدر نجبدهم من هنايا. دابا بغيت مثلا قلنا اف ديال 2 تمشي لاكس دي زابسيس ياك هادو هما لي زيكس صافي لي زيكغيك هما لي زيف دو اكس لابسيس لوردون فوالا. دونك غادي بغيت انا نحسب اف دو 2 تمشي ل 2 في لاكس دي زابسيس تندير مستقيم عمودي موازي لاكس دي زوردون وتنديرو غادي طويل تنشوف فين تيتلاقى مع لا كورب ديال اف مزيان تيتلاقى معاه في هاد لو بوين. دونك الا بغيت اف دو 2 غندير مستقيم عاوتاني افقي تيدوز من هاد لو بوين تنشوف فين تيقيس لنا لاكس دي زوردوني في واحد. دونك اف دو 2 هو واحد مفهومه دابا بلا ميم فاصون اف ديال موان 2 هو اش هو 3 هو 3 اف دو 0 هو 2 ديريكتومون صافي واضح. دونك اش بغينا نستنتجو من هنايا انه باش تكون اف عندها ايماج خص هذاك المستقيم اللي تيدوز من داك لو نومبر يقيس لا كور خصو يقيس لا كور مستقيم عمودي خصو يقيس لا كور. دونك الا ما قاش لا كور واش اف اللي ديفيني في داك لو نومبر نو دونك ان ني با ديفيني في هذاك لو نومبر. مزيان دابا حنا بغينا الدومين ديال الديفينيسيون. دابا علاش درت لكم هادشي باش تفهموا اش بغينا نديرو في الدومين ديال الديفينيسيون. الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف خصنا نشوفوا شنو هما الاعداد اللي ديفيني هادي من موان لانفيني ها هو موان لانفيني ديال لي زيكس ها بلس لانفيني ديال لي زيكس ها موان لانفيني ديال لي زيف دو اكس ها بلس لانفيني ديال لي زيف دو اكس
صافي. حنا الا بغينا الدومين ديال ديفينيسيون غنشوفوا لي زيكس. لي زيكس حنا عندنا بادي من موان لانفيني حتى البلوس لانفيني. واش كاين دي نومبر هنايا في هاد الانترفال اللي ما عندهمش ايماج؟ يلا زعما هضروا ترجلوا معايا. كاينين اللي هما موان 3 موان 3 موان 6 موان 3 4 لا موان 6 كاين اللي واحد موجود 4 او 4. اذا ردتوا البال ها هو عمودي وما تيتلاقاش مع ديال تتسمى اسامبتوت. هادي اون اسامبتوت فيرتيكال صافي. ردتوا البال قلنا الا كان اكس ايكال موان 3 ما تيتلاقاش مع لا كوب، غادي تتقرب ليه مقارب فهمتيني. غادي تتقرب لك ما عمرها تتلاقى معاه. 4 تي ما عمرها تتلاقى معاه. دونك واش عندنا اف دو 4 ما عندناش، واش عندنا اف دو موان 3 ما عندناش. دونك اشنا هي شنو الدومين ديال الديفينيسيون؟ هو من موان لانفيني حتى الموان 3 اوفر تنحيدو. دونك موان 3 ما كاينش. دونك من موان لانفيني ومن 4 حتى البلس حتى الموان 3 رد البلايا اوفر هي ما كايناش 3 هي تنحيد 3 ترضى اوفر. يونيون فهمتي هادشي؟ اونيون موان 3 من موان 3 حتى 4 حتى هي اوفر موان 3 ما كايناش و 4 ما كايناش. اش بينات مان؟ اش خصك تفهم؟ اللي نعاود معنا خصك تعاود الا ما فهمتش حاجه سولني انا نجاوبك. حتى ال 4 ما تحشموش الله يرحم باكم. وعاود ثاني من 4 حتى البلوس لانفيني اونيون. هاد اونيون هي هاد الانترفال زدت عليه هاد الانترفال زدت عليه هاد الانترفال من 4 حتى البلوس لانفيني صافي واضح. دونك هذا الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف. غادي نعاودو نحسبوا هاد المره لي زيماج ديال غنحسبوا قلنا اف دو 0 شحال قلنا هو اف دو 0 اف دو 0 هو 2 ها هو اف دو 0 هي 2 وعندنا اف قلنا ديال 2 هو 1 وقلنا اف ديال موان 2 هي 3. وشحال هو اف دو 5 يلا كلشي يقول لي شحال تيسوى اف دو 5 و اف ديال موان 5. ها هو الكراف. قول لي اف دو 5 شحال تيسوى؟ صفر. و اف ديال موان 5 حتى هو زيرو. اش تلاحظوا هنا الا كانت لاكو سي اف تتقيس لاكس دي زابسيس دونك هذاك هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو. فاهمين؟ الا كانت لاكو تتقيس لنا لاكس دي زابسيس في شي نقطه لاكس دازت منه قاستو دونك اف ديال هذا لو نومبر تساوي العدد. يعني اش المعادله اف دي اكس تساوي زيرو عندها اون سوليسيون هي هذا العدد. وحتى المعادله اف دو اكس ايكال زيرو حتى عندها اون اوتر سوليسيون اللي هي موان 5. دونك باش تكون ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو عندها اون سوليسيون خص سي اف يكون تيقيس لنا لاكس دي زابسيس. دونك سي اف كوب لاكس دي زابسيس في واحد لو بوين. مفهوم هادشي؟ ماشي لا ليميت رطوبه على فك. قلنا الا بغينا نحسبوا غرافيكمون لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني تمشي للغراف. شوف اكس فين غادي؟ اكس هو لاكس دي زابسيس فين غادي موان لانفيني. تنتبع هاد لو سونس ديال اكس. شوف هنا الا كان اكس غادي هكا تنتبع لا لور ديال لا كور. اش واقع لها؟ غادي تهبط لتحت. دونك تهبط لموان لانفيني ديال لاكس دي زوردوني. صافي واضح. دونك لا ليميت هي موان لانفيني. هنا غادي نمشي هاد لي زيكزومبل كاملين غتفهموا بهم مزيان ان شاء الله. لي ليميت قرب عثمان الله يحفظكم تابع معايا. بنحسبوا دابا لا ليميت كون اكس طون فيغ قلنا موان 3 ا غوش. ها هي موان 3 ها ا غوش صافي. يعني اكس صغر من موان 3 يعني لا صار ديال موان 3 هادو تيكونوا ساهلين. اش تنجي تندير؟ تمشي لموان 3 ها هي موان 3 هي هادي. تنجي لا غوش ديالها لا غوش ديالها هي هادي. تنجي لاصق مع لا غوش حيت نورمالمون اكس غادي تيقرب لموان 3 وتنجي تنشوف اف دو اكس فين هو الفوق فين بلس لانفيني. صافي واضح. ها هي صعيب هادشي. ما صعيبش. غنمشيو معاك دقه دقه نعاود معاك اخا. فين هو المشكل؟ شوف معايا قلنا اكس في لاكوش ديال موان 3. الا بغينا اف دو اكس قلنا تنديرو خط مستقيم اتفقنا عليها من الاول مستقيم عمودي تيمر من هاد لاكوش ديال موان 3 وتنشوف فين غادي يتلاقى مع السي اف مع لاكوب هاد الاحمر. درنا في المون 3 لا ماشي هاد موان 3 لا علاش اكس حيت اكس اللي غادي لموان 3 شتي اكس غادي لموان 3 فين هما لي زيكس هو هذا. دونك خصني نمشي لهاد موان 3 ماشي هادي. مزيان هاد السؤال مزيان. هادي ديال الايزي ايوا فوالا ديال لي زيكغيك. دابا غنجي ها هو جيت لاكوش ديال موان 3 دونك اكس هو هذا. دونك اف دو اكس فين بغات تكون درنا خط مستقيم عمودي فين بغيت تلاقى مع لاكورب الفوق ولا لتحت؟ واش الفوق فيهم راه لانفين بغا يطلع انفينيمون. دونك لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ موان 3 ا غوش هي شحال؟ هي بلوس لانفيني. واش مفهوم دابا؟ فهمتي دابا البلان؟ حاول تفهم ماشي الا ما فهمتيش كاع راه دقه دقه.
حيت هادشي بلا بقاو تنديروه بزاف ديال المرات تتفهم حاول تاخذ الفكره من دابا وديك الساعه يبداو تحلوا المشاكل. دابا غادي نديرو لا ليميت كون اكس طون فيغ موان 3 نيت في لا دروات. دونك نمشي لا دروات ديال 3 ها هي نفس الحاجه. الا جيت لا دروات ديال موان 3 اش بغيت راه فين بغيت نلقى لا كوب الفوق ولا لتحت؟ الا درت واحد الخط دايز من هنا عمودي فين بغيت تلاقى مع هذا الاحمر ديال اف في الفوق. دونك اش من فوق فيهم بزاف اللي هو بلوس لانفيني. دونك هاد لا ليميت ايكال بلوس لانفيني. صافي بدينا تفهم دابا. دابا غادي ندوزو عاوتاني ل 4 ا غوش لا غوش دو 4 ها هي لا غوش دو 4 هي تي بلوس لانفيني. مزيانه طومي بس دابا تكون هنا موان انفيني غنشوفها هي حنا غادي لها دقه ياسر. دونك هي بلوس لانفيني وغنشوف دابا في لا دروات ديال 4 موان انفيني. رسيل دابا مول لانفيني ها هي 4 دابا ا دروات دو 4 بلوس. الا درت واحد المستقيم دايز من هنا درت انا 4 موان دونك لا غوش ياك حسبناها. لا دابا 4 بلوس ها هي لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ 4 بلوس ها هي رتبه. دونك لا دروات دو 4 غنمشي ل 4 لا دروات ديالو دابا ولاو باينين دابا ياك. هذا هو المشكل كانت نيت. غنمشي لا دروات ديال 4 وندير واحد المستقيم عمودي يديز من هذيك البلاصه فين بغيت تلاقى لنا مع اف في التحت. موان موان انفيني عاود نسيتي عاود ها هي قلنا لا دروات ديال 4 بغيت ندير مستقيم عمودي دايز هاكا فين بغيت تلاقى مع لاكو في التحت اللي هو مول لانفيني تحت بزاف مول لانفيني. صافي واضح. بغي يبقى لنا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني اف دو اكس اش واقع لها غادي تطلع بزاف. شنو هما؟ لا الا عطاونا لا لي زيكغيك لا مثلا نوريكم لي زيكغيك غادي نخدموا به في لا ليميت. غندير لكم واحد ليكزومبل دابا نيت. صافي واضح حتى لهنا مزيان. اكس طون فيغ بلوس لانفيني اف دو اكس تاهي طون فيغ بلوس لانفيني بحال. دونك ها سيت مان توت الو باتمان كيدير بخير. لا مازال اصاحبي بترسم بين زوج. الا رستو البال في الكراف اش تيبان لينا تيبان لنا اون اسامبتوت اوريزونتال y ايكال 2 لي اسامبتوت اوريزونتال اي مستقيم افقي المعادله ديالو سميتها y تيسوى العدد منين دايز. اي واحد عمودي المعادله ديالو سميتها x ايكال داك لو نومبر منين دايز. اش غادي خصنا نبعد في لي اسامبتوت في لي برونش انفيني. صافي مزيان. اول حاجه قلنا غادي نديرو الدومين ديال الديفينيسيون دي دو اف. قلنا الا بغينا دي اف تنقلب على لي نومبر اللي ما عندهمش اون ايماج. اشنو هو العدد اللي ما يمكنش نعوض في اف دو اكس؟ نشوف هادشي كيفاش هذا السؤال اصلا شنو هما دوك الاعداد اللي الدومين ديال الديفينيسيون قلنا تنقلبوا على لي زيكس اللي ما يمكنش نعوضوا في اف دو اكس يعني لي زيكس اللي ما عندهمش ايماج يعني الفيرتيكال اسامبتوت فيرتيكال المستقيم العمودي جوج اش من سبعه هادو اللي تيكونوا في ها الأحداث. هو اكس عمودي تيجوز من جوج بوحدو بوحدو. لا قلت سبعة حيت زعما سبعة. لا شي انفيني غادي في الانفيني. شوف واش تسجل. شنو؟ تسجل. صافي الا بغينا الدومين ديال الديفينيسيون غرافيكمون تنمشي تنقلب على شي مستقيم عمودي دايز شي عدد. ها هو شتاه اختار هنا اكس هذا مستقيم اكس تيسوى جوج. الا ردتي البال جوج ما تيتلاقاش هذا مع الكراف ما خصوش يتلاقى معاه تيتسمى اون اسامبتوت. الا تلاقى معاه لا ما يمكنش يتلاقى معاه. الا عطاو لك هكا ما تيتلاقاش معاه. الا صدت شي حاجه اخرى الا يتلاقى معاه ممكن نعوض يعني اللي ديفيني في هذاك العدد. ها بحال دابا هذا تيبقى غادي وتيقرب ليه ولكن ما تيتلاقاش معاه. فهمنا مزيان. الا تلاقى معاه مثلا 5 اف دو 5 راه باين ها هو كاين تنعوض التقوى موان 2 فاهمين. صافي واضح. دونك الا بغيت الدومين ديال الديفينيسيون تمشي تنقلب على دوك لي اسامبتوت فيرتيكال يعني شي مستقيم عمودي دايز شي عدد تمشي تنقلب داك المستقيم عاود تلقاه ما تيتلاقاش معاه دونك ما كاينش اف ديال 2 فاهمين. دونك الدي اف هو اش تنبدا من موان لانفيني حتى ل 2 تنحيدها طومي. شوف هنا والله الا نشوف حتى ل 2 اونيون يعني بنشد هذا المجال من موان لانفيني حتى ل 2 بنزيد عليه المجال 2 حتى بلس انفيني 2 ما داخلاش. امتى كنحلوا الهادي وامتى شوفي تنحلوا الانترفال في لي زانفيني كاملين موان لانفيني بلس انفيني دائما اوفر. لا على جوج واخا بدا اول حاجه لي زانفيني دائما كلهم اوفر. ثاني حاجه اون فوا يكون اكس ديفيرون ديال شي عدد او لا سوبيريور ستريكتومون او لا انفيريور ستريكتومون تيكون اوفر في هذاك العدد.
بحال في هذه الحاله اكس ديفيرون دو 2 ما يمكنش يكون اكس يسوى لنا جوج صافي يعني ما يمكنش نعوض اكس يسوى جوج دونك الاعداد كلهم اللي نعوض في اف اكس كلهم يسون ديفيرون دو 2 دونك غنمشي ل 2 نديرو اوفر شتي اوفر تعني انه ديفيرون فين ديفيرونس هو الدومين ديال الديفينيسيون غادي نحسبوا دابا لي ليميت او بورن دو دي اف اشنو هما لي بورن قلنا هو موان لانفيني دو ا غوش دو ا دروات بلس لانفيني 2 دونك غادي نبداو لا ليميت الاولانيه اكس طونفير موان لانفيني هاد لا ليميت ماشي بحال لا ليميت الاولانيه اللي كنا حسبنا في موان لانفيني الا اكس غادي لموان لانفيني اش يطرا اف دو اكس غادي وتطلع ليه بليس لا تطلع ليه حابسه 2 ما عمرها غتفوت 2 سيت اون اسامبتوس يعني ما عمر اف غتقيسها يعني الا قلنا ما غاديش تقيسها يعني ما يمكنش تفوتها ما يمكنش ديباسها دونك لا ليميت ديال اف دو اكس شنو هو الحد ديالها كاع واش هو 2 واش مفهومه اكس الا كان غادي لموان لانفيني ها هو اكس غادي لموان لانفيني في هذا لو سونس اف دو اكس اللي تابعاه اش غادي لها غادي تطلع ولكن فين حدها 2 دونك لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اف دو اكس هي اش هي 2 واش باين ولا ما باينش كاين شي مشكل ما تحشمش على الشريف انا باين هادشي ولا باين باين انت باين باين واش باين ولا ما باين ايه باين ستاند ما كان لا واش فهمتي لا ماشي شويه دير هكا قرب هادشي المهم ها هو رد البال اف دو اكس اش يطرا دابا الا جينا حسبنا اف دو موان 4 اش بيطرا شوف رد البال فين كاينه كاينه حدا 2 اف دو موان 5 رد البال غادي عاود تتقرب ل 2 شوف رد البال حنا غاديين لانفيني غاديين نطلعوا اش يطرا لي زيماج اش يطرا لهم غاديين تيقربوا لينا تيقربوا ل 2 واش فهمتي يعني لا ليميت يعني نعم لكن ما تقدرش تفوتها ما عمرنا نفوتوا علاش حيت هذه اون اسامبتو تقرب مقارب ما عمر تيتلاقى معاه ما تيتلاقاش معاه يعني ما يمكنش يقيسوا ويفوتوا هو ما تيتلاقاش معاه اصلا خصهم يكونوا واش اوطا فهمتيني عليه وغادي تيقرب ليه انفينيمون تيقرب وعمرو تيقيس دونك لا ليميت ديالو في موان لانفيني هي 2 ديريكتومون صافي مزيان غادي نشوفوا لا ليميت ا غوش دو 2 لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 ا غوش ها هي قلنا هي اش موان لانفيني ها هي غنمشي لموان 2 في اليسر دونك بتعطينا موان لانفيني هادشي فهمتو ياك حيت هادو هما اللي تيتلفوا شويه بتعطينا هي موان لانفيني لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس لا ليميت ديال اف دو اكس ها هو في لا دروات ديال 2 بلس لانفيني ياك ولا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني شكون اللي يقول لي شحال تسوى لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني اكس غادي بلس لانفيني اف دو اكس فين غاديه كلشي بانت ليه موان لانفيني كلشي بانت ليه موان لانفيني كلشي هنا الا كان اكس طون فيغ بلس لانفيني اف دو اكس طون فيغ موان لانفيني هبطه لتحت دونك هذا مشكل تحل ياك جميل دابا غادي ندوزو التيوريم ديال لي فالور انترميديير نديرو ان اكزومبل اف دو 3 هي شحال اف دو 3 اف دو 3 غرافيكمون هي شحال 0 0 حيت تيتقيس معاه في 3 اف دو موان 1 زيرو اف دو 0 زيرو موان 1 موان 0 حيت ما كيتلاقاش صافي اللعبه دابا ها هي اف دو 3 ها هو الشيء بحال هكا شتي تيتلاقى الا درنا مستقيم تيتلاقى هنا نيت ولا درنا باق بغينا نطيحو في زيرو الا مشينا اوريزونتالمون هنا نجيو اف دو 0 غادي يمشي فيرتيكال غنتلاقى هنايا الا درنا اوريزونتال فين بيتلاقى معاه في موان 1 نيت دونك موان 1 اف دو موان 1 عاوتاني هي 0 صافي واضح دونك اف دو نحطوهم هنايا نقيدوهم اف دو 3 قلنا هي شحال 0 اي اف ديال موان 1 0 ضحى مزيان هادشي اف دو 0 ايكالا موان 1 دابا غندوزو للتيوريم ديال لي فالور انترميديير غادي نديروه غرافيكمون عاد نديروه بالطابلو دو فارياسيون عاد من بعد الحصه الجايه ان شاء الله نتعلموا قالتو حنا الطابلو دو فارياسيون ونجاوبوا على دوك لا كاستيون الاسئله الاسئله عجباتني اش قلنا دابا قلنا واحد الحاجه قلنا في الاول باش تكون اف دو اكس ايكال 0 خص لا كورب تكون تتقيس لنا لاكس دي زابسيس فواحد لو بوين دونك اف دو اكس تسوى 0 في هذاك لو بوين صافي واضح مزيان غنجيو دابا لهنايا غنشوف هاد الانترفال ا بي نرسمو هاد لا كورب ها هي اف دو ا ودرت بحال هكا دونك ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0 عندها اون سوليوشن ياك
كاين واحد الحل نجيو ناناليزيو هاد لو كا هذا علاش هاد ليكواسيون بالضبط دازت من لاكور اول حاجه اش غادي نلقاو اف دو ا كيدير لو سين ديال اف دو ا بوزيتيف لو سين ديال بي نيجاتيف اش لاحظتوا الا شونجي دو سين كانت في البوزيتيف ودازت للنيجاتيف يعني دازت من الزيرو ولكن باش نكونوا متيقنين انها دازت من الزيرو اش خصها تكون دابا جيت وانا ندير بحال هكا كونتيني وانا نحسبها هي ماشي كونتيني دازت من الزيرو هي لا شونجي دو سين واش دازت من الزيرو واش ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو عندها سوليسيون لا دونك ضروري خصها تكون كونتيني دونك لا فونكسيون الا كانت كونتيني الا كانت متصله ما نقطعش وكانت في البوزيتيف ولات في النيجاتيف اولا في النيجاتيف ولات في البوزيتيف دونك سيغمون دازت من لاكس دي زابسيس دونك سيغمون ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو عندها اون سوليسيون هذيك لا سوليسيون ما تعرفوش سميتها حيت ما عرفناش حنايا لوجيكمون لقينا انها كاينه غنسميوها الفا صافي هاد الفا في هاد الحاله شحال عندنا من واحد عندنا سوليسيون وحده علاش حيت لا كورب elle est strictement décroissante كون عاودت طلعت وهبطات نولي او موان اون سوليسيون صافي واضح دونك باش يكون عندنا او موان اون سوليسيون خصها تكون الا شونجي دو سين ياك صافي باش يكون او موان اون سوليسيون خصها تكون اف كونتينيو الا شونجي دو سين ستريكتومون مونوتون لا هذه باش يكون او موان اون سوليسيون اقل حاجه اون سوليسيون هيا نرسم لكم ليكزومبل ديالها بحال مثلا هنايا الا جينا درنا بحال هكا كانت هي كانت بوزيتيف ولات نيجاتيف عاوتاني طلعت بوزيتيف ولات نيجاتيف هي الا شونجي دو سين كانت بوزيتيف ولات نيجاتيف شحال مره دازت واحد جوج ثلاثه ولكن ورا او موان كاينه سوليسيون ما عرفناش شحال بالضبط يقدر يكونوا 12 راه تكون هبطات وطلعت وهبطات وطلعت وهبطات وطلعت وإلا شونجي دو سين ودونك او موان دازت مره واحده من لاكس دي زابسيس ملي تكون نعاود معكم الا كانت شونجات لو سين شوف الا كانت اف الا شونجي دو سين اي كونتينيو دونك اقل مره دازت من لاكس دي زابسيس هو مره واحده ها هما لي زيكزامبل انا دازت 3 فوا انا مره واحده الا بغي نكون متيقن انها دازت غير مره واحده خصها تكون يا اما ستريكتومون ديكرواسونت او لا ستريكتومون كرواسونت او لا ستريكتومون ديكرواسونت الا ردتوا البال في هذا الانترفال كامل من هنا حتى لهنا ثلاثه ديال الحلول باغ كونطخ من هنا شحال من سوليسيون وحده من هنا لهنا شحال من سوليسيون وحده علاش حيت هنا الا ستريكتومون كرواسونت هنا ستريكتومون ديكرواسونت دونك هذا هو تيتسمى التيوريم ديال لي زاكرواسمون لي فالور انترميديير صافي اش خصنا فيهم لا كونتينيتي لو شونجمون دو سين الا تزادت لنا لا مونوتوني ستريكت يعني انها ستريكتومون كرواسونت او لا ستريكتومون ديكرواسونت تولي سوليسيون وحده une seule solution une solution unique d'après le graphe اش عندنا d'après le graphe باش دابا شي بحال نديرو الدرس f est continue sur l'intervalle AB غادي معايا et f de A fois f de B كيدير لو سين ديالها نيجاتيف علاش نيجاتيف حيت ما عندهمش لو ميم سين لو برودوي فين تيكون نيجاتيف فاش يكون واحد في لي فاكتور تيكون مختلف على الاخر في لو سين هذه تعني ان الا شونجي دو سين هذا هو لو شونجمون دو سين قلنا كونتينيو الا شونجي لو سين في ا بي هذا هو المعنى ديال هذه هذا هو لو شونجمون قلنا دو سين شوف الخط changement de signe sur AB sur l'intervalle AB واش هنا ضمننا ان درت او موان اون سوليسيون ضمننا بدلات لو سين دازت من لاكس دي زابسيس يعني دازت من البلوس للموان دازت من الزيرو بالزمنه ضحى اش درتو في القسم ولا مازال درتو دابا فهمتي مزيان الا تزادت لنا لا مونوتوني ستريكت تولي اون سول سوليسيون دابا شحال من سوليسيون عندنا alors l'équation f de x égale à 0 تكتب اش من ايكواسيون f de x égale à 0 يعني كاين واحد العدد غادي نعوضو في f de x يعطيني 0 داكشي خدمناه قبل admet au moins une solution نسميوها حنا الفا حيت ما عرفناش شحال تسوى غير حاجه وحده تنعرفوا ان f de alpha égale à 0 دائما f de alpha égale à 0 une solution alpha appartient à un intervalle AB صافي هاد AB هاد appartient à B وغنديرو ouvert حيت A ماشي سوليسيون و B ماشي سوليسيون ودابا شنو حيت عندنا F ستريكتومون مونوتون
هذيك لا سوليسيون elle est unique ما كاينش جوج كل مره واحده دونك ما كاينش شي عدد اخر نعوضو في اف دو اكس هذاك الانترفال ابدي ويعطيني زيرو صافي اي بويسكو اف est strictement monotone نهضر معكم اون جينيرال مونوتون هي يا اما كروسونت او لا ديكروسونت صافي غادي معايا est strictement monotone في هذا لو كا قلنا strictement décroissante في هذا لو كا décroissante alors alpha est unique alors voilà alors f de x égale à 0 à de l'équation admet une seule solution là une solution unique admet une seule solution alpha nit تنتمي للانترفال AB صافي وحنا سينا التيوريم ديال لي فالور انترميديير دابا غنديرو ان اكزومبل اللي غادي نفهمو به دابا شتو غرافيكمون غنديرو ان اكزومبل بفونكسيون قالت لكم انا الاكزومبل الاولاني نتوما غتقادو الاكزومبل الثاني صافي مالك فرحان سعيد نشيط لا باقي مشى الحال باقي مشى الحال سيدي مو احنا معك ها هي باش جاب لك غير هذاك الثاني يلا اكزومبل ماشي مشكل امين الله يسمح لنا كامل والله العظيم الا محتاجين هاد الدواجن هي دايما مقلب راه ما كاينين شوفوا ردوا البال مونطري كو ردوا البال في هذه الحاله ردوا البال f de x égale 7x puissance 3 moins x moins 1 ça fait montrer que à la question montrer que l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution admet au moins une solution نعم ما فاتيكوش في اس واه يلا دوزي الجاوب هاكا ميرسي admet au moins une solution admet au moins une solution alpha كاينه ما بين 0 و 1 اشنو هو ا وشنو هو ب هنايا ا هو 0 ا هو 0 ب هو هي الفا هي لا هو 1 صافي الانترفال فوالا صافي واضح امين الله يرضيك شوف انا قلنا في هذه الحاله باش نشوفوا العلاقه ما بين هذا الشيء اللي تنديرو مع التمرين حيت الا ما عرفناش نربطوا ما بين التمرين الخاصيه راه ما يمكنش نجاوب خصني نعرف فين هو ا فين هو بي دونك الانترفال 0 1 صافي تنسجلوا بعدا ناري عرفتي راه درتها وتنقول ناري يا ربي الا قاعد بجوج خطات ها لا ريبونس هي هذه ار بي اس اول حاجه قلنا خصنا نهضروا على لا كونتينيتي واش هاد لا فونكسيون اف كونتينيو 0 1 علاش بولينوم حيت فونكسيون بولينوم داكشي درنا قبيله فوالا on a f est une fonction polynôme شي دابا لا كونتينيتي خصني نقولها بوحدها عاد نخدم حاجه est une fonction polynôme donc f continue sur r ماشي تقول خاصيه continue sur r en particulier فين في الانترفال اللي بغينا 0 حيت خصنا نبينو قلنا لا كونتينيتي في داك الانترفال en particulier sur 0 1 عفاكم في لا كونتينيتي في هذه الحاله تنديرو الانترفال فيرمي صافي sur l'intervalle هيا لا كونتينيتي مشات اش بقى ليا لو شونجمون دو سين كيفاش غندير ليه خصني نحسب اف دو 0 بوحدها ونحسب اف دو 1 انا تنحسبهم الا ما عنديش الغراف هكا تنخدم صافي ها لا كونديسيون الاولانيه اي on a f de 0 هي اش الا جينا عوضنا ب 0 7 fois 0 0 moins 0 هي moins 1 دونك f de 0 هي moins 1 f de 1 اش بغات تعطينا هي moins 1 moins 1 هي moins 2 7 fois 3 fois 1 هي 7 7 moins 2 هي 5 واش elle a changé de signe ولا لا هي كانت نيجاتيف ولات بوزيتيف دونك اش ولكن خصني نعبر على الشونجمون دو سين بلا فاصون ديال لا بروبريتي دونك 0 f de 0 fois f de 1 صغر من 0 à la condition delta. Alors, d'après le TVI, le théorème des valeurs intermédiaires,
l'équation f de x égale à 0 شحال عندها solution ماشي une seule au moins une solution au moins une solution علاش ماشي une seule حيت ما هضرناش على لا مونوتوني كون قال لك مونطري une seule solution خصك تبين ان اف اما كروسونت او لا ديكروسونت في هذاك الانترفال حيت اش عطينا au moins صافي alors d'après le TVI le théorème des valeurs intermédiaires d'après le TVI l'équation f de x égale à 0 خدمنا بزاف اليوم admet لا ولكن خصكم شي تعاودوا فهمنا خصكم تعاودوا خصكم نتوما تخدموا راه دابا انا علاش درت هكا باش نزربوا شي شويه اوغوزمون اجي هاد العطله غادي نديروا واحد 3 ديال الحصص لو 3 في لو 3 الا بغيتو كاع ندير دوك 3 ايام الاولين ندير فيهم 3 سيونس متابعين وسيروا تستراحوا صافي لا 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 بلاتي السبت والحد ديال العطله نصيح لا اليامات الاولين في العطله المهم السبت والحد انا ما كاينش غنديروا 3 ايام 2 3 4 الله يعاونكم باش نسافروا وانتم تصافروا السبت والحد الاثنين ادمي لا باش نزربوا شويه او موان انتم شكون يدخل في لي سويت انتم شنو الترتيب يجي لكم بعد لا حنا باقي عندنا فرنا 3 واخا سولوا الاستاذ اش بيجي لكم تسليم بعد ديريفاسيون حيت نورمالمون لا ديريفاسيون قبل من لي سويت نتوما واقيلا درتو نتوما سميتو ديريفاسيون نقراو ان شاء الله السيمانه الجايه ادمي او موان اون سوليوشن يلا صافي دونك هنايا غنصيفط لكم هذا البي دي اف هذا مع لونجسترومون عافاكم فكروني